الصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم في قناة الجماهير والكورة. يا رب تكونوا بخير وصحة وسلامة وسعادة. أهلا بكل محبينا في مصر وفي الوطن العربي. أنا حابب أشكر الناس اللي بتشترك في القناة بتاعتي والناس اللي بتدعمني، بجد القناة بتكبر بيكم. ويلا بينا عشان نبدأ خبرنا النهاردة. رابطة الأندية المصرية واتحاد الكورة المصري أضافوا بطولتين جداد إلى البطولة المصرية. تعالوا بينا نتعرف على البطولتين الجداد وهيكون المسمى بتاعهم ايه. عندنا اول بطولة هيكون اسمها كاس النخبة، ودي هتكون مكونة من 4 فرق. اول يعني الفريق اللي هيكون معانا او ال4 فرق اللي معانا، اول حاجة هيكون بطل الدوري المصري، تاني فريق بطل الكاس، تالت فريق معانا هو بطل كاس الرابطة، والفريق الرابع ده هيكون اختياري من اللجنة المنظمة. يعني الفريق الرابع ده اللي هتختاره اللجنة المنظمة للبطولة. والبطولة ديت كاس النخبة هتتلعب في دولة الامارات، مكونة من 4 فرق زي ما انا قلت لحضراتكم بالترتيب بتاعهم. عندنا بعد كده البطولة التانية اللي عملها الاتحاد المصري لكرة القدم ورابطة الأندية، كاس سوبر النيل. كاس سوبر النيل ده اسم البطولة التانية اللي أضافها الاتحاد المصري ورابطة الأندية، ودي هتتلعب بين بطل الكاس وهتتلعب بين بطل كاس الرابطة. هتتلعب بين بطل كاس مصر وبطل كاس الرابطة. طبعا ده بخلاف الدوري المصري وبخلاف كاس مصر وبخلاف كاس رابطة الأندية.